تحقق المطلوب منها حتى الآن وتكسب نقطة التعادل الثمينة من كرواتيا. ألمانيا خسرت نتائجيا وفنيا وأخلاقيا وباتت بنسبة كبيرة خارج المونديال بعد السقوط المدوي أمام اليابان 2-1. إسبانيا تحقق أكبر نتيجة في البطولة حتى الآن وذلك بسحقها لكوستاريكا الضعيفة جدا 7-0 لتوجه رسالة شديدة اللهجة للجميع. وبلجيكا بأداء هزيل تفوز بصعوبة بالغة على كندا الشجاعة 1-0. ملخص مباريات الجولة الأولى للمجموعتين الخامسة والسادسة في حلقة اليوم. اربطوا الأشرعة مش الأحزمة لأنه سنبحر اليوم في رحلة ممتعة في واحد من أجمل أيام المونديال. جاهزين؟ انطلقنا. نبدأ بلقاء المغرب وكرواتيا. المغرب تسير حسب الخطة اللي أنا حطيتها. إيش؟ خطة محمد عدنان؟ ممكن تذكرنا فيها يا محمد بارك الله فيك ونفع الله بك هذه الأمة. أبشر والله ما طلبت شيء. أنا قلت حتى تتأهل المغرب للدور الثاني بإذن الله تعالى فالخطة تنص على اقتناص تعادل إما من بلجيكا أو كرواتيا بشرط ضرب كندا بنتيجة ثقيلة مريحة بوافر من الأهداف فنجمع 4 نقاط في الجيب ووقتها حتى لو خسرنا من بلجيكا فبنسبة كبيرة ضمننا التأهل. أهم شيء بلجيكا تفوز على كرواتيا أو يتعادلوا ويضروا بعض فحسب الخطة الأمور حتى الآن موفقة تماما بس إحقاقا للحق وهون لا مجال للمجاملات. كرواتيا كانت الأخطر بالعموم والأكثر تهديدا ووصولا ولكن ياسين بون الرائع يكمل مبادئ حراسنا العرب الخرافيين محمد العويس ودحمان ليتحول إلى وحش لا يشق له غبار أمام كرواتيا. بستر الله ثم قوة هذا الحارس نجونا. الشوط الأول منتخبنا المغربي انضغط في الخلف ومارست كرواتيا ضغط شديد مع براعة الدفاع المغربي بقيادة رومان سايس ونايف أكرد واستبسالهم في الذود عن مرماهم. في الشوط الثاني تحرر المنتخب المغربي وبدأ يناوش المنتخب الكرواتي. كان شوط متكافئ إلى حد كبير سنحت لنا فرصتين أو 3 فقط. برأيي مشاكل المنتخب المغربي اللي لازمها إصلاح سريع تكمن في عدة نقاط سأذكرها على السريع مع سعادتي بالنتيجة بس لازم نحط النقاط على الحروف. وسط الملعب أضعف خطوط الفريق. سفيان مرابط ممتاز في القوة البدنية وقطع الكرات بس ضعيف في الإمداد الهجومي ويبقى حاله أفضل من عز الدين أوناحي وسليم أمنلاح. المنتخب لازم يطور عنده تقنية التحول من الدفاع للهجوم. الهجمة تنقل سريعة ولكن تذهب للمكان الخطأ وتقطع قبل وصولها. النقطة اللي أزعجتني هي المبالغة في الاحتفاظ بالكرة والذهاب للحل الفردي قبل الجماعي. الكل بده يثبت نفسه ويراوغ لاعبي المنتخب الكرواتي وهذا خطأ. هون لازم يتدخل المدرب الرقراقي. يعني الكرة بس توصل على مقربة من المرمى الكرواتي أول شيء كان يفكر فيه اللاعب المغربي هو التسديد من بعيد مع العلم إنه زملائه كانوا يكونوا في وضعيات أفضل وسانحة للتمرير والكلام يعم الجميع ولا يخص. نقطة سلبية أخرى شعرت بعدم تفاهم على مستوى الخط الأمامي بين زياش والنصيري وبوفال. الثلاثة رائعين كأفراد بس كمجموعة الزلزولي توقعنا يقدم إضافة ولم يفعل. ثم كان في بعض الخوف من كرواتيا بحكم قدومها من القارة الأوروبية ووصيف العالم بس هذا الأمر ظهر في البداية ثم بدأ يتلاشى شيئا فشيئا. بوفال لازم يركز في قراره الأخير يفعل كل شيء بحركته الكثيرة وإزعاجه للخصوم ولكن القرار الأخير بالعادة غير صائب. عندي فكرة بتمنى يجربها المدرب الرقراقي وهي الدفع بنصير مزراوي على الجهة اليمنى من خط الوسط بحيث تصير جهة واحدة للمنتخب ضاربة فيها حكيمي ونصيري وزياش لأن الظهير الأيسر البديل عطية الله ممتاز في هذا المركز. أتمنى أشوف هالفكرة تطبق. اسمعوا يا ناس مع جنون البطولة ونتائجها الغريبة كمية ناس بيبعتوا لي في حساباتي الشخصية إنه ساعدني محمد في توقع نتائج المباريات عشان نفوز بكأس بلدنا. المصيبة إنه المباريات صعب تحذري لها. شوف السعودية والأرجنتين كأس عالم كله مفاجآت ولازم نشوف مستوى كل فرق حتى نعرف نحكم عليهم. وأنا سبق إني خبرتكم عن كأس بلدنا وجوائزها القيمة. كل المطلوب منك بس توقع الفائزين في كل مباراة في البطولة وأكثر من يحصد نقاط في نهاية البطولة راح يفوز بجوائز جبارة. وحتى الآن متصدر الترتيب في كأس بلدنا مشجع لليابان اسمه سامكو بس في واحد متعادل مع سامكو مشجع سعودي اسمه سيمو الأخير. الاثنين متجبرين في توقعاتهم متعادلين ب 30 نقطة بس عليكم بهم البطولة لسه مطولة. اتحدوني وتحدوا أصدقائكم في كأس بلدنا. كل اللي عليك تعمله للمشاركة هو تروح وتسجل وتعمل لك حساب في الكأس وتختار فريقك المفضل وتحط نتائجك وتتوقع وتتحداني وتتحدى أصحابك. حطيت لك لينك تسجيل في كأس بلدنا في خانة الوصف وفي أول تعليق. طيب ننتقل للقاء ألمانيا واليابان. المباراة بدأت بلقطتين مستفزات جدا وبعيدات كل البعد عن كرة القدم. الأولى حصلت في المقصورة الرئيسية للملعب. وزيرة الداخلية الألمانية نانسي فيزر لبست شارة دعم المثليين في رسالة واضحة مفادها إنه إذا أنتم منعتوا منتخبنا يلبسها فأنا سأدعمهم وراح ألبسها وأتحدى حد يمنعني. وأكيد ما حد راح يمنع وزير الداخلية في مقصورة شرفية ولكنها سقطت إعلاميا وجماهيريا وأخلاقيا. وهي تعلم إنه من قوانين دولة قطر وقوانين الفيفا في البطولة عدم التعبير عن دعم هذه الفئة فهي قلت أدبها وما احترمت النظام. والأبشع هو ما فعله المنتخب الألماني في صورة المباراة الرسمية بوضعهم أيديهم على أفواههم وقال هذا احتجاج منهم على رفض الفيفا السماح لهم بارتداء شارة المثليين. ونزلوا بيان باسم المنتخب إنه بشارة أو بدون شارة ندعم هاي الفئة من المجتمع وإحنا مستمرين وراح نضل معهم. كلام من أبشع ما يكون. بتعرفوا شو اللي بيغيظ؟ إنك ضيف والناس محترمينك ومقدرينك ومستضيفينك بأرقى وأحسن منتجع. ليش رد الإحسان بالسوء؟ ليش التعدي ومخالفة القوانين؟ ليش ما في احترام لعادات وتقاليد البلد اللي أنت فيها واللي بتمنع هذا النوع من الدعم الشاذ؟ إذا الموضوع موضوع مبدأ ودعم للحريات والتعبير عن الآراء فلماذا يا ألمان أوقفتوا مسعود أوزيل وعزلتوه لما تكلم عن قضية الإيغور؟ هذه بتلك، هذه حريات وهذه حريات. أنتوا تدعموا جماعة وهو دعم جماعة مع فرق مهول بين القضيتين. أنا برأيي طالما هي حركة مقصود منها التعدي على الفيفا ودولة قطر المستضيفة فلا بد من موقف قانوني يحكم هذا التصرف. ولكن الألمان أكلوا نصيبهم الفني الكروي في الملعب. المنتخب الياباني يؤكد عقدة ألمانيا مع فرق الشرق آسيوية ويقتل المنتخب الألماني 2-1. آخر مباراة في كأس
العالم 2018 كانت الخساره 2-0 من كوريا الجنوبيه، فتوديع البطوله من الدور الاول شكله ذات السيناريو يحوم في الافق، لانه اول لقاء لالمانيا في هذا المونديال يكون مع منتخب اليابان، فتقهر اليابان المانيا. وضع المنتخب الالماني الان غايه في الصعوبه والتعقيد، خاصه بعد ما شفنا مستوى المنتخب الاسباني المرعب، ولقائهم القادم يوم الاحد هو الفيصل. خساره المانيا يعني وداع البطوله رسميا، تعادلهم يبقي لهم حظوظ قليله بالتاهل. المانيا جنت على نفسها، فكرت بحروب خاسره خارج الملعب، لعبوا سياسه قذره واقحموا لاعبينهم فيها، فكانت هاي النتيجه. لما اللاعب يصير اداه للمسؤولين يحاولوا من خلاله يوصلوا افكار سياسيه واجتماعيه مبطنه من تحت الطاوله، هون سلم على تركيز اللاعب اللي جاي يلعب كاس العالم. موسيالا هو افضل لاعب الماني، وهذا اللاعب وسجلوه عليه له مستقبل كبير جدا جدا. ثانيا المنتخب الالماني لا يجيد استحضار روح البايرن، مع انه 5 أو 6 لاعبين اساسيين في المنتخب هم لاعيبه بايرن ميونخ، والمدرب هو المدرب السابق للبايرن. تخيلوا لو لعب المنتخب بروح البايرن، هي الشفره المعقده اللي مش قادر المنتخب يحلها من سنوات طويله. هم نفس لاعبي البايرن، ولا الشكل يشبه البايرن في شيء. ثم اهدار الفرص الخطيره الكثيره تسبب بهاي الهزيمه، ظنوا انفسهم في مهمه مفروشه بالورود، وصول كثير لمرمى اليابان وتقدموا بالنتيجه، ثم بداوا يتفننوا في اهدار الفرص، وصاحب ذلك تالق استثنائي لحارس المرمى الياباني جوندا. شكلها بطوله حراس المرمى، تقريبا كل مباراه في البطوله غير نتيجتها حارس مرمى متالق في احد الفريقين، لعويس مع السعوديه، اوتشوا مع المكسيك، دحمان مع تونس، بونو مع المغرب، جوندا مع اليابان، وكورتوا مع بلجيكا. هؤلاء هم نجوم منتخباتهم حتى الان. جوندا دمر المنتخب الالماني، صد كل شيء في الحياه، وهم ساعدوه برعونه اللمسه الاخيره. الحلو في اليابان انه الهدفين سجلوهم لاعبين بديلين، ادوان واسانو، خيارين هجوميين من المدرب مورياسو يحسبوا له. اليابان لعبت من دون اي خوف من المانيا، ثقه بالنفس رهيبه، تناقل رهيب للكره، سرعه عاليه في التحول الهجومي والدفاعي، الاجنحه عندهم خيال. خط دفاع المانيا باكى دم من سرعتهم وقدرتهم العاليه على المراوغه والدوران على النفس، هلكوهم. فريق منظم بشكل رائع، مبروك لليابان هذا الفوز المستحق. المانيا فنيا دفاعها ثقيل وسهل ضربه، ودائما الفرق اللي بتمتلك لاعبين سريعين ومهاريين وقصار القامه بيعملوا لهم مشاكل. وهجوم المانيا من دون راس حربه صريح راح يضرها كثير، اللعب بهافرتز كراس حربه لن يجدي على الدوام. المانيا تفوز بالمونديال لما يكون عندها راس حربه مميز جدا من امثال جيرد مولر وميروسلاف كلوزه. المانيا لازم تفكر بسيناريو ايطاليا المرعب في كاس العالم، تتويج بالذهب في 2006، ثم خروجين متتاليين من الدور الاول لكاس العالم 2010 و2014، ثم عجز عن التاهل لمونديالين متتاليين 2018 و2022. لو خرجت المانيا من الدور الاول بتكون فعلا ماشيه على نفس الخطه، ولكن الله اعلم. خلونا نشوف. طيب في اللقاء الثالث اسبانيا تطحن كوستاريكا بسباعيه نظيفه قاتله محرجه في كاس العالم. ليتساءل العالم هل كانت كوستاريكا تستحق التواجد في هذا المحفل الكبير؟ الحلو في لويس انريكي انه بهي النتيجه بيكون رد على الصحافه الاسبانيه وعلى كل حد انتقده. يمكن هو اكثر مدرب في كاس العالم حاربته صحافه بلاده من لما اعلن قائمته الخاصه للمونديال، ومع ذلك هو الان يحقق اكبر نتيجه في المونديال. الحكم على المنتخب مبكر جدا، والخصم الكوستاريكي كان ساذج جدا. بالعوده لتشكيله كوستاريكا بتلاقي 5 لاعبين اساسيين حاليا في التشكيله اللي واجهت اسبانيا، هم نفسهم كانوا اساسيين في المنتخب قبل 8 اعوام في مونديال البرازيل 2014. يعني هذا المنتخب لا يتجدد، اكل عليه الدهر وشرب. نافاس قطع قلبي وهو يتلقى الاهداف من زملائه السابقين في ريال مدريد او خصومه في برشلونه، مسكين لا حول له ولا قوه، فريقه ضعيف جدا وما اسهل الوصول لمرماهم. اليابان لو فازت عليهم الجوله الجايه، وهذا ممكن جدا، بيكون طعن للالمان. لويس انريكي يحسب له كذلك تنوع الهجومي وعدم تعنته بالاسماء، واضح عنده ان الفرصه متاحه للجميع، من يعطي سينال فرصته الاساسيه. شفناه بيبدا المباراه بفيران توريس واسينسيو وداني اولمو، والثلاثه سجلوا الاهداف ال3 الاولى. واختار انريكي انه يكون خط وسطه هو خط وسط برشلونه تماما، ولا لمسوا اي لمسه تغيير، بوسكيتس وجافي وبيدري، وعمل حركه حلوه وذكيه على مستوى قلوب الدفاع. ما حاب يلعب برودري كلاعب وسط، بس رودري لاعب كبير ولا غنى عنه، راح حطه كقلب دفاع مع زميله في السيتي إمريك لابورت، لانه في بينهم تفاهم كبير بحكم اللعب في نفس النادي وتقارب المراكز، ورودري اصلا يجيد اللعب كقلب دفاع. افكار انريكي النيره انتجت هذه السباعيه الساحقه في شباك كوستاريكا الضعيفه. في اللقاء الاخير كندا وبلجيكا، اللي بيشوف النتيجه بيقول لك كيف فازت بلجيكا بس 1-0 على كندا الضعيفه. شكله ما بيعرف الحبيب شو صار في المباراه. كندا ضيعت على حالها فوز كان بالمتناول والله، اهدرت ركله جزاء مبكره في الدقيقه 11 وظلت تضرب وتزلزل اركان المنتخب البلجيكي طوال المباراه. كل الفرص الحقيقيه في المباراه كانت لكندا مش لبلجيكا، ولكن عامل الخبره والممارسه اللي ياما تكلمنا عنه هو ما خدم بلجيكا بحسم النتيجه. هي كره واحده سرقها البلجيك وسجلها باتشوايه في الشوط الاول وعكس مجرى المباراه. كندا دفعت ضريبه اهدار ركله الجزاء والفرص المحققه وقله الخبره، فكانت الخساره غير المستحقه قياسا على الاداء. بس بلجيكا لازم تدير بالها، هذا المستوى قد لا يخولها للذهاب بعيدا في هذا المونديال. لو تصدرت بلجيكا المجموعه السادسه بهذا المستوى الهزيل واليابان اخذت الوصافه في المجموعه الخامسه، هذا يعني انه راح نشاهد دور 16 مطابق تماما لما حصل في مونديال 2018. تلك المباراه المصنفه الاجمل في مونديال 2018، 3-2 لبلجيكا بسيناريو اغرب من الخيال. هل يكون الانتقام الياباني؟ اظن بدري الكلام عن هاي المواجهه الان، بس خلوها في بالكم.
احكوا لي في خانة التعليقات مين اكثر منتخب مقنع في البطولة حتى الان. بحب اقرا تعليقاتكم واتفاعل معها. حساباتي الشخصية لكم على مدار البطولة تشوفوا من خلالها تغطيتي الخاصة يوميا للبطولة. لايك للحلقة بدنا 500,000 لايك، واشتركوا في القناة بلاش ازعلوا، احنا اللي ما بننام عشان نصنع لكم محتوى يبسطكم. اراكم على خير اصدقائي، السلام عليكم. اللي ما شاف الحلقة المجنونة المزيج بين التحليل والفلوج العالمي في يوم تاريخي في كأس العالم يشوفها من هون.